لأمتى بنضل هيك؟ طلعي فيني مانك حاسة بشي، ليش عم تكذبي على حالك؟ ليش كل ما أقرب منك بتهربي؟ أنا ما عم بهرب منك، بس أنا ما بحق لي. لكن ليش طلعتي من غرفتك للدوري علي؟ ليش عم تبكي هلا؟ قولي بيان، قولي. ما بقدر جد، ما بقدر. نحن نعمله غلط، نحن شو عم نعمل؟ اللي كان لازم نعمله من زمان وحابسينه جواتنا. من وقت ما شفتك وعيوني لحقتك حاولت ما افكر، وخاصة بعد ما قرر غمار يتجوزك قتلت مشاعري. حتى بالحلم ما كنت اسمح لحالي اني افكر فيكي. كل ما كنت حاول شيلك من راسي ارجع لاقي حالي عم بتعلق فيكي اكتر. بيان، حاسة باللي انا حاسس فيه؟ حاسة. انا حاسة فيك من زمان جاد، من لما خبت عن الوعي بين ايديك بالمستشفى، من لما ضحيت بحالك لتحميني من رصاصة. هيدا الشغل يلي حطيته على جرحك بعده لهلأ معي. خفت عليك كتير، حسيت شي تجاهك بحياتي مش حسيته تجاه حدا. وقت اللي كنت عم تحكي مع رفاق على التليفون وطلعت بعيون وقلت لها بحبك، وقت عرفت انت بتعني لي. انا صرت اكره الليل واحب النهار لاني رح اشوفك وانتي معك. النهار يلي ما بتكون فيه معي بشتملك كتير وبحس بضياع. كنت عم اقولها لإلك، بيان بحبك انا. قولي لي انك بتحبيني، قولي. بحبك، بموت فيك. شو مشتاق لك. كنت ناطر كل هالسنين لحتى